دروحي نعلى على روح الابي اللي راح عليك، كانت الله وكيل طفر واحد. على 40. هذه كان بتشمه. هسه ان شاء الله تبكشمتوا بالقبور ان شاء الله، بتش ان شاء الله تسجلتوا بالقبور. سليم وينك؟ اي والله. وعلى 40 تصير. هسه ان شاء الله ما جت ال40 ولقت واحد منكم. الله وكيل. سجلوا سجلوا. قاعد سجل انت. والله والله ما جاي اسجل. والله العظيم هسه خلي بس لزقة وجهك. انا على ابوك لبل انت منهم. فوق الغير ضربني بميجنه. من والله انا جاي اسجل، جاي اخابر على سلم. صارت لي هالساعة ما تاكل غير مال جمس. بنت العال بنت الخرا. خربي روح الابي، خربي روح الابي، خرب روح الابوك وروح ابو حسين العلي من راح عليك. والله لا يزعلون خوالي علي. على ابوك لابو خوالك بس شبيب يطلع. والله تخبروا. يا ابو سنون ابو خوالك لحية شد لحية. والله تخبروا البارحة اخبار. على ابوك لابو خوالك بس ابو شبيب يطلع. والله خال خز على البارحة قالها بس حاكي. وعسى روحه ان شاء الله بلا رده، بتشي روحه بلا رده. والله انت يفضل ثاني عمر هو. والله اريد امشي منكم، والله اريد اروح اقلب الفرقان وحق هذا المصباح احسن من مقابلكم. والله بالقران. والله يا هادي الله محيشك. والله لو بس يجي لي طرده فلا خليه يصل البيوت. وين؟ الهادي وحق هذا الصباح. والله ما لا عليك. والجبوب كانت هاشه مثل الفهيده. واني عجل ولك ليش ما تسكتين؟ وعصاك على الله. نعم ابوك ابو الله ما ياخذ روحي، انا هو انا. كان حالي حالي انا متسالم. نعم ابوك ابو قواتك يا قواده. شبت عليه. يا قواده هو انا مثل شبيعي بربوك. وما عصيت على الله. نعم ابوك ابو الله لابو قواده الله ليش شلتي خطايانا من نعمك الله على صفحة اهاليك. نعلى على روح الاهاليك، نعلى على روح الاهاليك. نعلى ابوك لابو صباحك ابيك لابو صباحك عمك لابو صباحك. هذا ما يشتغل باليوم. الله كريم يجون خوال. والله بس يجون فلا خلي واحد يطب هنا. والله يجون. والله جادك وجادك. والله لا يحقوك قدام العالم. تتهزم انت منهم. بهالطيزه كله خريان. طيزه مو كله خير يا يقول لك يا اخي لا تضرب. لا تضرب. شو روح وديها؟ والله لا ودي هون على ابوها لا والله انت امك تروح توديها هسه. والله ما ودي. يلا طلعي. ودي. طلعي يلا. ما تطلع. بسيطة. والله انقل التصوير. والله لا انقل الخوالي. ابوها لابو حتى اخوتها حشا بس شبيه. ايه. لبنياكهم لبنياك اطلعوا منها. والله حرام احنا والله احنا ياك الاوادم وش يفصلون والله ولتينا بهالمرفوقه. الله يرفقك ويرفقها ان شاء الله. بس الله يرفقك ويرفقها. سهلة سهلة.